يو السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في موضوع جديد وفيديو جديد. كيما العادة، حاجة كي يكثر عليها التساؤل بزاف وتصرى فيها مغالطات، لازم نوضحوا الامورات هذه. الوسيط 2 وحكاية التجديد اللي راهم دايرين عليها ضجه كبيره. mais bon، نبداو بالحكاية التجديد، انه خرجت اشاعات مؤخرا باللي لازم قبل بداية سنة 2026 لازم دير التجديد تاعك sinon يقصوك. ما فهمتش انا هذه المعلومة من وين جابها ولا شكون خرجها اصلا. كيفاش التجديد تاعك عندك الورقة مكتوب فيها تحت تاريخ الالغاء تموت لك في افريل ولا في ماي، تروح انت تقول له لا جدد دروك ولا ما تجدد دروك يقصوك؟ ما فهمتش هذه المعلومة من وين جابوها. عندك تاريخ الالغاء راه في الورقه، ديك الورقة تاع 6 mois، يعني شهادة تجديد طلب العمل اللي تموت كل 6 اشهر. هذيك jusqu'à maintenant رانا نرونوفلوها كيما بكري كيما اليوم، عادي. مازال حتى شرط جديد ولا اي قانون جديد دخل حيز التنفيذ، مازال كيما بكري كيما دروك. قبل ما تموت لك، يعني فيها تحت تاريخ الالغاء، قبل ما تموت دير التجديد تاعك بشي 10 ايام، 15 يوم ديرها. الا كانت الورقة تموت لك في le 15 ماي، ديرها انت في 1 ماي. كيما هكا تكون ضامن باللي الامور تمشي نيشان. jusqu'à maintenant ما كان لا عام ولا عامين ولا 3 mois ولا 6 mois ولا ما على باليش راه صار الخلط اللي راهم دايرينها، mais ما كان حتى قوانين جديدة دخلت حيز التنفيذ. كل شيء راه كيما كان بكري كيما دروك. هذه حكاية التجديد والبلبله اللي راهم دايرين عليها، وما كانش من هذه تاع قبل السنة ولازم ندير تجديد والناس اللي صارت خلوطه. bon، حكاية الوسيط deux، الوسيط deux، واش هذا الوسيط deux؟ كيفاش؟ الناس ما فهمتش انا، الناس قاعدين يغلطوا فيهم، غير يديروا des vidéos كيما هكا يغلطوا فيكم و ça y est. الوسيط deux يا خوتي نفس الوسيط الاول، ولكن الوسيط الاول كنا نديرو تجديد عادي normal ماشي مشكل. كاين ثلاث ولايات ولا ربع ولايات راهم داروا لهم الوسيط deux. هذا الوسيط deux شنو هو؟ موقع تابع l'ANEM، تابع الوكالة التشغيل، اللي دير منه تمديد طلب العمل. ماشي كاع الناس معنية باش تسجل، ماشي بالسيف عليك تسجل فيه من الوقت الحالي. يعني دروك شكون داروا ثلاث ولايات ولا ربع ولايات، انه موقع تجريبي فقط، راه مازال تحت الصيانه، مازال راه تحت الاختبار، راهم يختبروا في الموقع، راه ما عادك يزيدوا فيه صوالح، مازال ناقصه بزاف صوالح، مازال ما عموش. لو كان تدخل جوجل تكتب وسيط ما يخرجلكش، الناس راهي تبارطاج غير ذاك الرابط هذاك، راهم يدخلوا فيه و ça y est. ماشي بالسيف عليكم تانسكرو فيه. شكون هما الولايات هذو اللي راهم معنيين؟ كاين ثلاث ولايات normalement، اولهم بالعباس، سيدي بالعباس راهم معنيين. هذيك كي تجي تدخل للوسيط القديم تبغي دير تجديد تاعك، يقول لك لا ماناش ندير تجديد منه، روح للوسيط deux. هنا تدخل للوسيط deux، تانسكري compte عادي normal بال email تاعك، numéro التليفون، المعلومة تاعك شخصيه، ودير تمديد طلب العمل عادي جدا. اما الشعب الاخر اللي راه بيخدم بالوسيط القديم، عادي كي تدخل دير تجديد تاعك بالوسيط القديم ما عندنا حتى مشكل. ماشي بالسيف عليكم بالضرورة تسجلوا في الوسيط الجديد، parce que هذه اللي صرات غلطه فيها، انه قالوا لكم لازم بالسيف تما لازم تسجل في الوسيط deux ولا راح يقصوكم. عادي جدا، jusqu'à maintenant الولاية تاعك راهي تخدم بالوسيط القديم، ريح كيما راك، دير التجديد تاعك كيما راك. النهار اللي تبغي دير التجديد تاعك، تمديد طلب العمل، تبغي تدخل للوسيط القديم وهو يوجهك للوسيط deux، هنا ادخل inscris. اما اذا مازال الوسيط الاول شغال عندك عادي، دير التجديد تاعك من الوسيط القديم عادي، ما عندناش مشكلة كاع. وماشي بالسيف عليك بالضرورة تروح تسجل في الوسيط deux من دروك. الولايات اللي راه معنيين ثلاث ولايات ولا اربع ولايات، اللي يدخل يبغي يدير التجديد تاعو.